السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه النهارده؟ ان شاء الله حلقة جديدة من حلقات نيوتن الشرق هنناقش فيها تالت حلقة معانا مصعب ابن عمير. طبعا اللي احنا عارفينه ان هو اول سفراء الاسلام، ولكن لو عايز تعرف معلومات اكتر وحاجات اكتر عنه ركز في الحلقة دي واعمل لايك ودوس اشتراك، وان شاء الله نتمتع بالحلقة دي. ويلا بينا نبدأ الحلقة. مصعب بن عمير هو اول من هاجر للمدينة، واشتهر قبل الإسلام بجماله، وكان بيلبس الحرير وبيتعطر بأجمل العطور، فتعرف بأعطر أهل مكة ومن زين شباب قريش، وكان جميل وكريم الأخلاق وتمتع بتدليل والديه، وكان عنده مال كتير، وكان لقبه بين المسلمين بمصعب الخير. ولعل قصته درس من دروس السماء للناس كلها عشان يتعلموا حياة الرجال مع مبادئهم والاستعلاء على الدنيا رغم المتاع المبهر اللي كان فيها. هنبدأ قصته بأن لما كان سيدنا محمد بينشر الدين الإسلامي كان مصعب حريص جدا إنه يستمع لهذا الكلام عن الدين الإسلامي، لدرجة إن مفيش مجلس كان بيتعقد إلا وتلاقي مصعب بن عمير فيه، على الرغم من صغر سنه، وده كان علشان وجاحة عقله وناقة مظهره، وده بيجعل الأبواب كلها المغلقة تتفتح له. وطبعا سيدنا محمد كان بيجتمع بالناس في دار الأرقم ابن أبي الأرقم، وكان بيدعوهم للإسلام. في ناس كتير أمنت لحد ما مصعب خد بعضه وراح هناك، وكان الرسول صلى الله عليه وسلم قاعد هناك وبيقرأ القرآن مع أصحابه وبيصلي معاهم، فكان مصعب بيسمع القرآن فانشرح صدره للإسلام فأسلم. ولكن مصعب كان خايف من أمه كان اسمها خناس بنت مالك، علشان كانت شخصيتها قوية فكان ما بيخافش إلا منها، فحاول إن هو يكتم إسلامه ويروح لدار الأرقم ويقعد في المجالس. لكن مكة في الوقت ده ما كانش فيها سر بيخفى، فكان عثمان بن طلحة بيلمحه وهو داخل دار الأرقم ابن أبي الأرقم، ومرة ثانية لمحه وهو بيصلي زي ما بيصلي سيدنا محمد، فراح قال لوالدته. فوقف مصعب قدام والدته وعشته كلها يا قرآن، فوالدته رفعت ايديها عشان تضربه في وجهه، لكن اليد وقفت قدام النور اللي طالع من وجه مصعب فحبسته في البيت، وفضل محبوس لما خرج بعض المؤمنين مهاجرين للحبشة، فغفلت عنه والدته فخرج معهم للحبشة. فالشاب ده كان بيفكر في حياته الجديدة مع الدين الإسلامي وتعاليم سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. فذات مرة خرج مصعب على بعض المسلمين فبكوا. عشان بكوا ليه بقى؟ عشان هو كان لابس ثياب مرقع، فافتكر حاله قبل الإسلام وأركى الملابس اللي كان بيلبسها. لكن الرسول صلى الله عليه وسلم استقبله ابتسامة جميلة وقال عنه ما بمكة فتى أنعم منه عند أبويه، ثم ترك الطرف والملذات كلها حبا لله ورسوله. شفتوا يا جماعة؟ ترك كل الملذات عشان بيحب الله ورسوله عشان الدين الإسلامي. وحاول مصعب كتير إنه يخلي والدته تأسلم لكنه فشل، وأصر هو على الإيمان وأصرت هي على الكفر. فاختاروا سيدنا محمد لأعظم مهنة، وهي إنه يكون سفير المدينة في الدعوة للإسلام، مع إن في ناس كتير جدا كانت أكبر منه. وفعلا استطاع مصعب أن يدخل أهل المدينة في دين الله أفواجا برجاحة عقله وإخلاصه وإيمانه. ومصعب راح المدينة وما كانش فيها غير 12 مسلم هم اللي بايعوا الرسول في بيعة العقبة الأولى، وفي بيعة العقبة الثانية كان مسلمو المدينة كان بيرسلوا لمكة وفد عشان يقابل الرسول، فكان عددهم 70 مؤمن ومؤمنة. جاءوا تحت قيادة مصعب بن عمير، فأثبت مصعب للرسول إن اختياره كان صحيح، وفهم مصعب رسالته وإنه بيدعي لدين الله وبينشر الإسلام. وهناك في مكة قعد في ضيافة أسعد بن زرارة يتلو على الناس ما جاء في كتاب الله. وتعرض مصعب لمواقف كثيرة كان ممكن تقضي عليه لو رجحت عقله. المواقف دي إن أسيد بن خضير فاجأ مصعب بحربته علشان مصعب كان بيدعي الناس لعبادة إله واحد وترك الأصنام، فالمسلمين شافوا أسيد خرجوا من المجلس فورا، لكن مصعب فضل واقف، فكان أسيد بيتكلم بغضب، فقال له مصعب في هدوء أولا تجلس فيستمع؟ كان أسيد عاقل، فهو يرى مصعب يدعو للاستماع، فلو اقتنع تركه اقتناعه، وإن لم يقتنع ترك مصعب عشيرتهم ورحل عنهم خالص بقى. فرد عليه أسيد أصبت، فساب حربته في الأرض وقعد يستمع. فأخذ أسيد يسمع القرآن والدعوة اللي جاء بها سيدنا محمد، وقلبه بينشرح مع القرآن، ثم أعلن إسلامه. سبحانك يا رب.
وشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. وبعدها أسلم سعد بن معاذ ثم سعد بن عبادة. فلما شافوا كده أهل المدينة قعدوا يسألوا نفسهم إذا كان الناس دي كلها أسلمت فإحنا ليه أخرنا وما رحناش نسمع الكلام ده وحديث مصعب ونسلم ونؤمن معه. وبالفعل ذهبوا لمصعب وآمنوا معه. وتمر الأيام والرسول بيهاجر للمدينة وتقوم غزوة بدر اللي أعطت درس لقريش، ثم غزوة أحد. وفي الغزوة دي بقى اختار رسول الله مصعب ليحمل الراية، اختار سيدنا محمد مصعب عشان يحمل الراية. ثم كلنا نعلم ان الرماة خلفوا امر الرسول ومشيوا من اماكنهم، وطبعا ده ادى الهزيمة لان قريش قتلت كثير من المسلمين وركزوا على سيدنا محمد. ومصعب ادرك الخطر اللي هيحل بسيدنا محمد فرفع راية وصاحب التكبير عشان يشغل الاعداء عن سيدنا محمد. وبالفعل بدأ يحارب لوحده، يد بتحمل السلاح تضرب بيه ويد رافعة الراية، ولكن الاعداء اتكتروا عليه وعاوزين يقتلوه علشان يروحوا لسيدنا محمد. وفي قراءتنا الأحاديث رأينا إن مصعب حمل الراية فجاء فارس فضربه على يده اليمنى فقطعها، ومصعب بيقول ما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، فحمل الراية بيده اليسرى فضربها أيضا الفارس فقطعها، فضم الراية بعضد يديه بعد ما اتقطعت إيديه. شوفوا كان حريص إزاي إن راية الإسلام ما تقعش. ثم ضربوه بالرمح فسقط، وسقط الراية فوقع شهيد. فكان من شد حبه النبي كان يفديه روحه. ولما انتهت المعركة وجدوا جسمه راقد ووجهه مخفي في تراب الأرض كأنه كان خايف إن الرسول يشوفه كده فيصيبه سوء، فسالت الدموع عليه كثيرا. الناس حزن عليه كتير جدا الصحابة كلهم. وفي الأحاديث بيقولوا أيضا فيها معناه إنهم ما كانوش لاقين حاجة يكفنوه فيها إلا نمرة، فكل ما حطوه على راسه يتعرى رجليه، ولو حطوه على رجليه يتعرى راسه. وحزن سيدنا محمد حزن شديد جدا عليه، وودعه ووصى أصحابه إن هم يزوروا كل شهداء أحد. فالسلام عليك يا مصعب يا معشر الشهداء. وبكده يكون الحلقة بتاعتنا انتهت النهاردة، واللقاء في شخصية جديدة وحلقة جديدة قريبا إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.